السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رجعنا اليوم ب recette أخرى باش نعملوا كي العادة ديما ال goûter، الفطور، نشارك معاكم اللي ناكلوه، راهو ما نعملش حاجة خارجة على معناها الدار. اليوم باش نعملوا كوكيز بالشوكولاتة وبالنيتيلا à la vanille، noisettes. حاصيلو نبدو توا بالمقادير: 200 غرام فرينة، 120 غرام زبدة بحرارة المطبخ، تخرجوها قبل الوقت تكون طرية هكا. 200 فرينة، 120 غرام زبدة، 100 غرام شوكولاتة قصيتها أنا ولا تبدو حاضرة، من كيف هكا حاضرة تاخذها هكا قصيتها، 100 غرام سكر بني، مش بالضرورة، ما عندكمش ما تعملوش، ما اختياري. باش نحط مغرفة شوكولاتة باش تعطيني اللون، كعب عظم، vanille en poudre انا عندي، تنجموا تعملوا vanille هذيك السائلة ال liquide. عندي vanille، سكر، مغرفه نتاع صغيرة نتاع خميره جاتو، نيتيلا للحشو، و noisettes باش نزين من فوق، اختياري كيف كيف. نبدا على بركة الله، نحط ل 120 غرام زبده، باش نخدمهم بيدي باش يجوني ساهلين، 100 غرام السكر، ونعجنهم لين يتخلطوا بالكدا بالكدا بالكدا، ومن بعد نحط عليهم كعبة العظم باش يتخلطوا لي هكا مليح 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 بيدي هكا. خير نخدمهم ونعجنهم، خلطتهم بيدي لين تخلطوا بالكدا. وحطيت باش مسحت يدي باش نحط كعبة العظم ونخلطها وتجيني ساهله. sachet تاع ال vanille، نحط شوية من روح ال vanille هكا ريحتها بنينه. اللي ما عندوش يعمل ال vanille سايله. النيتيلا للزينة من بعد. هاكا تخلط معنا بالكدا، نخلطو باش كعبة العظم تتخلط ما تبقاش باينة. باش نحط مغرفه شوكولاتة، نعمل بهذه مش مشكلة، مغرفه كبيرة. اللي يحبها بلا الشوكولاتة ما يعملش شوكولاتة، ما راهي تجي بنينه بالشوكولاته. مغرفه نتاع خميره جاتو صغيرة، مغرفه صغيرة، ونبدا نحط ونخلط بشوية. وبعد كي باش نبدا نشكل فيهم راني باش نوزنهم، خاطر باش نحطهم باش يجوني مزيانين، باش نحطهم في ال cercle. اللي ما عندوش cercle يحط عادي مش مشكل، انا نحبهم يجوني مزيانين، وبحكم اني عندي les cercles هذونا باش يجوني مدورين ومزيانين. نحط الشوكولاتة مرة واحدة، نخلط. ال four حطيته يشهد على 180. تو بدات تقساح معايا، باش نحرك نخلطها بيدي تجيني ساهله. بطبيعتي انا بعد باش نبدا نكعبر فيهم ونوزنهم بيدي. نكمل نخلطهم ونرجع. كملت خلطتها، شوفوا كيفاش تجي القوام نتاعها. توا باش نبدا باش نوزن، باش نعملهم à peu près باش ما يجوش كبار على ال cercle ويجو كبار برشا. باش نعمل 25 مبلوطه ونحط الحشو 50 الكل à peu près هكاك. هذه واحدة 25 كيف كيف. هذه باش نحط في وسطها نوتيلا من داخل. ونسكرها باش النوتيلا ما تخرجش. ابقالي في وسط ال cercle هكا وتجيني الكعبة مستوية ومرتوبه. voilà في وسط ال cercle كيف كيف. نحب ديما الكعبة تجيني مرتوبه وتجيني مزيان. كيف كيف 25 غرام à peu près 24 24. ال four سخون ça y est. ونحط مغرفه نوتيلا. نزيد شوية، يحبوا النوتيلا مش مشكلة، حتى كانت مسخت بالشوكولاته هي بطبيعتها كلها شوكولاتة. ونسكر الاحراف ونحطها في ال cercle، واللي ما عندوش cercle يستويها يرتبها كيف هكا ويحطها من غير cercle مش مشكلة. وننزل عليها شوية باش تجيني قد ال cercle بالضبط. نكمل الكل بعد باش نحط ال noisettes. نكمل الكعبات الكل ونرجع نوريكم كيفاش كملتهم. هذوما الستة كعبات ال cercle اللي عندي عملتهم، بقاو شوية نحط هذوما يطيبوا وعيني ميزاني عليهم. باش نحط لهم توا ال noisettes، زينهم بال noisettes يجوا بنين على الاخر، بما انهم نوتيلا بال noisettes والكاكاو كله ريحته بنينه. حمرته دوبليش ما قمقتوش برشا. نكملهم الكل هكا بال noisettes ونحطهم في ال four. وكيف نكملهم ونكمل الاخرين نخلي ال cercle يبرد باش ما نحطش فيه سخون، ونكمل الكل ونرجع معاكم. وتوا كملوا هذوما وهذوما كيف كيف كملوا. عملت لهم شوية crème de noisettes باش نزينهم، حطيتهم لهنا. هذه crème de noisettes عندي الحكة نتاعهم اختياري، تنجموا تزينوا بالنوتيلا. هاي سخنتها شوي، هاي سخنتها ب bain-marie. انتم اللي عندكم تنجموا تزينوا تنجموا تخلوا هكاكا. خليتهم بردوا هاكا، علاش حطيتهم في ال cercle باش يجوا مزيانين كيف هكا. باش نزين ونحط بسم الله، باش نحط نقص بالمقص بعد شوية الكاميرا. hop نقصو شوية باش نجم نزين بيه. Voilà، راهو بنين هذا، يعطيه بنه. Voilà، شوية شوي يعطيه منظر مزيان و goût. نكملهم الكل ونرجع معاكم. شوفوا كيف الجو محلاهم يهبلوا. زدت البقال الكل، زدته من فوق. شوفوا النتيلا في وسطها من داخل، طرية طرية طرية، ما نحكي لكمش. بنه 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 في المنظر وكل شيء. شوفوا محلاها، ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. مزيانه على الاخر. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله المرة الجاية، وما تنسونيش من les likes و les abonnés. اللي يتفرج فيا يعمل abonner. بسلامه.